السلام عليكم. شوفوا الصورة قبل ومن بعد نهضر. شفتوا الصورة؟ شفتوا الصورة تاع علي بن شيخ وماجر. Image et commentaire. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بن شيخ en train de manger un casse-croûte. Et Madjer prend le micro, mais ce n'est pas ses habitudes. نعاود نرجع بن شيخ. بالك شفتوا الصورة. Il était en train de prendre un casse-croûte. Normalement, en tant que personnalité, en tant que joueur des années 70, pour moi, ne doit pas faire ça. Madjer, شوف Madjer la personnalité اللي كان يخلوا له ميكرو في الطابلة، في الجزيرة، في قطر، في أي بلاطوهات تاع الرياضة، حتى ولا قال non, c'est pas comme ça. Avec un grand respect pour Madjer اللي دار حيا حنا كل جزائريين ما يحبوش هاد الصوالح. كيف ماجر اسطوره تعطوا له ميكرو كيما هكا؟ لا لا. زياده عن ذلك الشيخ même pas un casse-croûte، هو قابض كاسكروت داير له هكا. يا بن الشيخ علي، انت un grand joueur، عندك انت شخصيه في البلاد تاع العاصمه، في بلاد الجزائر. كيف انتيا خليتهم يعطوك يحشوها لك، يعطوك كاسكروت. مانيش عارف بلي هذا بالك مركب، هذا monté، هذا c'est un montage. لا الشيخ، avant de parler du passé, il faut parler du passé. C'est-à-dire, tu as oublié le futur. Tu as rien le passé. كيما le passé هذا تاع كاسكروت، هذا futur. Casse-croûte, c'est un futur. Tu aimes parler du passé. شو كي حشاوها لك، حشاها لك بالحب وعنيكا، دار لك في 2016 عطاك casse-croûte. C'est honteux. Pour moi c'est honteux. أنا ما لعبتش البالون، نعرف البالون بصح ما لعبتش البالون، ما لعبتش. يطيحني واحد كيما بوحنيكا l'incompétent يدير لي هاد الصوالح، عيب عليك يا بن الشيخ. نعاودو نشوفو الصورة، ما نشوفوها صايب راكم شفتوها. الشيخ ولا ماجر، où est ta personnalité اللي كنت في les plateaux تاع الجزيرة، تاع قطر، تاع الرياضة، تاع أبو ظبي، يجيبوا لك الميكرو، حتى عشيت قابل الميكرو تاعي، شنو ال geste كي داير؟ عيب عليك، ماشي عيب عليك، عيب على بوعنيكا اللي دار لك هكا، اللي دمرك. أنا قلت لك هذا الشيخ يا ماجر، استغفر الله ربي، ماشي بالشيخ ماجر، tu as dépassé les limites باش واحد كي بوحنيكا يدمرك وتقبض انت الميكرو انت تهضر. لا، en tant que comment dirais-je, en Algérien نعرف باللي ماجر اسطوره تاع كرة قدم رياضية، ما يديرش هاد الصوالح، ماشي حتى توصل روحك تقبض الميكرو. Mais c'est pas possible. خلينا من بالشيخ casse-croûte، ça y est, ça suffit, ça suffit, ça nous a suffi. حنايا المتفرجين هاكا. 60 ans, 60 عام هكا. Mais c'est pas possible. انا قلت انا باك راك جيعان. ايه, même pas un steak, ستيكا. Monsieur Majer, je t'ai dit et je redis, ne pas céder à Bouhnika. C'est un faux. C'est un opportuniste. Il restera toujours un opportuniste. C'est elle انت bon Bouhnika opportuniste du futur وانت opportuniste en retard. C'est-à-dire, c'est معناتها en retard. Malgré ton bon passé, تهدر غير ال passé. انت jamais يعجبوك هذو الشبيبه. مهما كيما نقولوا حنا في les locaux ولا في les immigrés، انت ما تبغي tu hais les immigrés. مانيش عارف, je sais pas. بالك, comment dirais-je, c'est un complexe, c'est un complexe. Madjer, انت toujours tu es un grand joueur et tu resteras toujours un grand joueur, mais tu as une rancune envers la FAF. La FAF, سيدي هذا بالراسة. La FAF بالراسة. هاو انت كي تكره la FAF تكره الجزائر. لا, la FAF بالراسة. خدمت ما خدمتش لا. أنا pour moi, l'Algérie, c'est l'Algérie. كاين la fédération لا وزير لا جزائر لا والو. أنا مع الجزائر، مع l'équipe nationale algérienne, que ce soit les locaux ou bien les immigrés كيما قلتو نتوما اللي جاو من هاك. سلعة، هذه سلعة وجات، معليش. ما تنساش باللي après mes parents كاين Dieu, mes parents et l'Algérie. اللي انت تهضر على فيدرالية، راوراوة، قرباج، مش عارف شكون هو، مكاش اللي يعجبك كاع. يا سيدي يعجبك، تعجبك غير l'équipe nationale، بصح انت ما تعجبكش l'équipe nationale، تحوس غير انت تقعد انت. كيما يقولوا هذه يسموها l'égoïsme. منك انت صايب الجزائر ان شاء الله كاع ما تطلعش، لا ان شاء الله تطلع 2014 2015 2016 2017 2050 حنا نموتو صح تبقى الجزائر. انا pour moi تبقى الجزائر ماشي غير ماجر وبن شيخ. 82 86 82 86 82 صافي ما نعلمو ولادنا هذو غير 82 تاع شجرة ولا سيدي كل سنة ماتي 82 82 شرفوا الجزائر 86 كذلك ما جبت ولا 2014 لا 2010 لا والو في الجزائر. تقعدوا غير انتم، لا الجزائر تقعد الجزائر مهما كانت الظروف. والجزائر 1830 وهي تحارب فرنسا. كي قلت انت بن شيخ il fallait pas dire ça على فيفولي. On a eu des relations économiques, politiques avec la France. يا عيب عليك، عيب عليك. هذا طفل صغير وقالوا وعنده التاريخ وعنده الأصل، وهضر مع الشبيبة كيما بن زياو والناس، هضر قال لهم لا، il faut pas choisir la France, il faut choisir l'Algérie, notre pays. On est fiers de notre pays. كيما انت تقول il fallait pas dire ça. Et pourquoi؟ لا غير تهضر، خلي هذا ال jeune هذا عنده 26 عام ولا 27 عام، خليه يهضر. شوف يوري لك باللي هذاك اللي جاي من هاك كيما تقول انت عنده تاريخ تاع بلادو. نزيدي حاجة، فيغولي ولد الزاوية، ولد الزاوية، جدو زايد في تيارت وعنده زاوية في تيارت وقاري القرآن في تيارت، وفيغولي قاري القرآن. بالك انت ماكش قاري القرآن. Avec tout mes respects، اسمح لي. Revenons à بوحنيكا. بوحنيكا اللي يشوش، بوحنيكا اللي يدير فتنة، بوحنيكا اللي يدير مشاكل، بوحنيكا اللي ما عندوش أصل، ما عندوش أصل. هو وصل الوالدي باش نقول أنا الكلمة هذه. طبعا لا. حوس يرجع un héros des journalistes. بصح حافظ الراجل سيدك، سيدك في ال journalisme. نعاود لك بوحنيكا، حافظ الراجل سيدك وسيدك وسيدك في ال journalisme avec M E à la fin. Tu ne seras jamais un journaliste professionnel. Tu seras un faucheton. Wanika, pourquoi tu es pessimiste envers ce pays? Pourquoi? علاه تام في هذه البلاد؟ شي دارت لك هذه البلاد؟ Pourtant نتايا عشت في الجزائر، عشت في بلاد الجزائر، قريت في هذه الجزائر وباطل في هذه الجزائر، في الجامعة الله أعلم بلا قريت الجامعة، وعندك سكنة وعندك الله يزيدك وكل شيء، دايما تكره الجزائر. طبعا نعطيك انايا je te prouve بلي تكره الجزائر. Jamais قلت كلمة على الجزائر زينة. تتكره les immigrés اللي جاي من هاك، سلعة، سلعة جات هاك، هذوك اللي جاي من هاك خاوت هذو اللي راهم هنا. ولا كاينة حاجة ولا تتكذب، je ne sais pas. سي بوحنيكا ارجع شوية كاكا باش تولي كيما حافظ الراجي. هذا زين حافظ الراجي ما غير فيه beIN Sport. والله العظيم قسما بالله العظيم لا راجل يهدر ويحاربكم نتوما، يهدر نيشان ما كاش لا ماجر لا بشيخ لا بلومي لا سعدان، ما حتى واحد يهدر نيشان، يهدر في الواقع ما يكذبش. الشيخ انت عندك 60 عام، يقولوا عندك 60 عام، صح عمرك ما قلت انا مين، انا يا اصلي منين؟ نعاودها لك، يقول لك ولي لي اصلك نعرفو باك، c'est-à-dire معنى واحد اخرى، وري لي اصلك نعرف باك. انت من يا شيخ؟ انت من برج بوعريريج، كل احترامي برج بوعريريج. انت عندك واحد ال village وكل احتراماتي لبرج بوعريريج، ال village هذاك سموه اليشير، واليشير هذا عندهم كيما من بكري la boucherie، شايعين في la boucherie، في الخروف، في الوخري، في البقرة، عايشين. انت عمرك ما قلت بلي انا اصلي من الياشير. Et pourtant tu es ingrat, tu resteras ingrat. والله ما درت حيا، والله ما درت حيا. تتفكرنا غير انايا في 76 Coupe d'Afrique، هاولي ماشي انت. L'MCA، l'MCA c'est une grande équipe، وهذا sera toujours grande équipe. L'MCA دوك راهي في ال milieu du tableau، راك تقطع فيها parce que ما عيطولكش. ها انت ما تعرف والو، انت même pas un diplôme. كيما قال الزاوي، قال لي حضروا les anciens joueurs يقعدوا 80، 82، 86. هذه ها قرا قرا كيما زيدان، زيدان، زيدان coupe du monde، زيدان coupe d'Europe، ادا قرا بدراهمو. كيما قال الزاوي، الزاوي الله يدخل، الله يحفظه، قال كلمه برك انا من ال passé 82، 86، برك انا من الهضره هذه تكاكاو ان شاء الله ولا غير بوحنيكه كيما قال. Bon، نقول هذه la première partie كملت و la suite تاعها ان شاء الله بربي في واحد 2 jours، 3 jours. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.